مرحبا بكم. اليوم كنحضر معكم طبق ال pasticcio cozami، طبق ايطالي معروف بزاف وهايل وبنته تجي روعه روعه. المهم نروحو لطريقه التحضير ديالها. عندي les frites راح نقليوها في الزيت. وراح نقصو شوية تاع الزيت وغادي نقليو les escalopes تاعنا. وراح نديرو بصل صغير مقطع صغير ونزيدو شوية تاع توابل. عندي فلفل كحل، شوية تاع جامبو، وعندي شوية تاع ملح، وشوية تاع راس الحانوت، وشوية تاع كزبر. وهنا بعد ما قلبت كلش مع بعض راح نزيدو طماطم مرحيه. ونزيدو شوية تاع معدنوس باش يعطي بنه هايلة. وهنا جبت السنيوه تاعي، درت papier cuisson، وراح نديرو الطبقة الاولى les frites، وراح نزيدو la sauce اللي درناها ب les escalopes، وغادي نزيدو sauce béchamel، ونزيدو fromage râpé، وراح ندخلوها للفرن على درجة 200. وهنا بعد ما طابت شوفوا كيفاش جات بزاف هايلة وبنينه بزاف بزاف. جربوها ما راحش تندموا عليها. وصلنا la fin تاع الفيديو، نقول لكم مع السلامة، bye bye، الى فيديو اخر ان شاء الله.